السلام عليكم الاحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين صحيحين؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو ما ناقصكم حتى شي خير. وشكرا على المتابعه، شكرا على التشجيع، شكرا على ال partage. الناس اللي كيبارطاجيوني شكرا لكم بزاف، راه كاينين الناس بزاف، الناس كنشوف ال partage ديالهم، وشكرا شكرا لكم بزاف من الاعماق ديال القلب. وشكرا للمتتبعين ديالي كاملين اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي، soit بارطاجوا soit اللي ما بارطاجوش، شكرا لكم. كيف ما قلت لكم اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو خارج على النطاق ديال القصص. كيف ما كتشوفوا الاحباب ديالي، كنتمنى في القناة ديالي نشارك معكم اي حاجه، ماشي ضروري يكونوا القصص ولا ضروري يكون شي يعني شي محتوى خاص. انا ما درتش في القناة ديالي شي محتوى خاص، درت اي حاجة شفتها وعجبتني وغادي نشاركها مع المتتبعين ديالي، علاش لا. واليوم جيت نشارك معكم الاحباب ديالي واحد المنتوج اللي معروفين عليه واحد المنتوج اللي بزاف ديال الناس كيقولوا عليه المعجزة الالهية. البنت اللي بعت لي هذا المنتوج اللي كتقول لي هذا المنتوج راها معجزه الهيه. انا هنا في هذا الفيديو الاحباب ديالي باش نوضح لكم الصورة مزيان، انا هنا ما جيتش نسيء لهاد الشركة ولا نقول هذا المنتوج راه ما مزيانش، جيت غير نعطي الراي ديالي، من حقي نعطي الراي ديالي ماشي. ثانيا من غير الراي ديالي هنا بغيت نقول لكم الا شي واحد يعني فايت لي جرب هذا المنتوج غير ينصحني واش باش نعرف واش la faute فيا انا ولا la faute في المنتوج. غير نصحوني وانا ما بغيت والو، يقدر يكون la faute فيا، يقدر يكون المنتوج زوين وانا فيا la faute، الله اعلم. لان انا الناس، انا قريت التعاليق، شفت تما بعض التعاليق كيقولوا اودي المنتوج زوين، وتصنت لبعض الاوديوات اللي كيقولوا اودي راه حنا تشافينا، ولكن يا الاحباب ديال انا كليتو شربته عفوا، ما حسيت حتى بشي فرق. كيف ما شرحت لي السيدة اللي بعت لي هذا المنتوج، فراها السيدة اللي شرحت لي داكشي اللي شرحت السيدة لا علاقة له بهذا المنتوج اللي خديت، لا علاقة، يعني داكشي اللي قالت لي لا علاقة. المهم المنتوج اللي غادي نشارك معكم فهو هذا اللي شفتو داير ضجه في المواقع التواصل، ضجه يعني كلشي الناس كيهضروا عليه، كلشي اعاصير ديال الالوي فيرا اللي كيهضروا عليه الناس كبار، اللي كيجي في القنوات كبار. وقلت علاش لا، والله حتى نجربو. نتوما عارفين الاحباب ديالي الناس ملي اي انسان ملي كيزير عليه الالم يجرب اي حاجة على وجه الكره الارضية، اي حاجة تقولوا ليه راه هادي زوينة جربها، ما كيخمم لا في الثمن لا في ولا يمشي يسلف باش يشري المنتوج. وانا ملي شفت هذا المنتوج الناس كيهضروا عليه، كيفاش كيهضروا عليه، كنقرا بعض التعاليق، كنسمع بعض الاوديوات، قلت المنتوج زوين. ولا حد الان ما كنقولش ان لكم المنتوج خايب، لان هنايا بغيت نوصل لكم واحد الرسالة، واش شي واحد جربو من المتتبعين ديالي يكتب لي la faute فيك ماشي في المنتوج، ولا يكتب لي la faute في المنتوج ماشي فيك. انا هنا بغيت نعرف لا بغيت نوضح لكم السيدة اللي بعت لي هذا المنتوج هذا، قالت لي ودي راه هذا المنتوج الثمن ديالو كيتقام لي لتر تقريبا هي يطرو، راه يطرو 400 درهم، خلصت هنايا 400 درهم. ما علينا، هنا يطرو. المهم شفتو قلت معليش واخا 400 درهم بالنسبة ليا راه غالي، راه غالي وبزاف. قلت معليش خليني نجربو نشوف، ربما ربي الحبيب يجيب. ملي كاتبين عليه كيقولوا عليه راه معجزه الهيه، قدر ربي الحبيب يجيب على وديتو الشفاء. شريتو، السيدة ملي شرحت ليا المنتوج كيفاش غادي نشربو، قالت لي يا ودي ملي غتشربي هذا المنتوج ما تخرجيش من الدار ديالك، لان كيسبب في الاسهال، كيخرط المصارن وكينقي لك المصارن من داك الدهون الصفر، من داك ما نعرف، من داك السموم، المهم من المسائل. راه كينقي الجهاز الهضمي وكينقي المصارن من les gaz، من كيف ما قلت لكم من السموم، وان شاء الله غادي تكوني مزيانه. راه une fois غادي تشربيه اليومين الاولى ولا 3 ايام الاولى، زعما واخا تشوفي مثلا دار لك شي اعراض ما عندك مناش تخافي، راه المنتوج زوين. صافي خديته شربته وبقيت كنتصنت هكا الاعراض باش يجيوني، زعما باش نقول يعني الدواء عطى المفعول ديالو. شربته الاحباب ديالي بحال كنشرب الماء، بحال الا كان تعمري الماء، ما دار ليا لا اعراض، ما خرط ليا لا المصارن، ما دار ليا حتى شي لعبه. نص ساعة قالت لي تشربي نص كاس، نص كاس هكا، كاس ديالاتي، كاس الكبير، كاس العنبه، نص ديالو قبل الماكلة. انا كنشرب نص كاس قبل الماكلة هكا شرحت لي السيده. قالت لي تبعدي على القهوه. انا القهوة اصلا ما كنشربهاش، حيت انا الا شربت القهوة راه صافي الله يهنيكم، كدير لي واحد الالم شديد، القهوه، الحموضات، داكشي كلشي ما كناكلوش، المقليات. المهم وهنا غامرت وخديت هاد المنتوج هذا. انا غنوريكم كي داير. عندي هنايا جوج كريتينات خاويين شربتهم، هاد جوج شربتهم وواحد مازال فيه واحد شوية. غنوريكم اللون ديالو، كنكبيت في هذا الاخر، هذا هو اللون ديالو. هانتوما شوفوا اللون ديالو كي داير. يعني صافي حبست ما كنشربوش. هانتوما كبيت هنايا تقريبا راه الاخرى عامرة. حبست الاحباب ديالي، هذه ما شربتهاش، هذه ما مهم جربته انا، جربوا الاخ ديالي، شرب معايا الاخ ديالي، واحد الاخ ديالي الاخر. يعني هي السيدة قالت لي غير تشربي الشربه الاولى راه غيعطي المفعول، غيخرط المصران، زعما غينقي لك المصران. وقلت زعما ربما انا فيا نجرب في الاخوان ديالي، ولكن حتى هما ما دار ليهم والو، ما نعرف، ممكن ما عندهمش القولون العصبي بحالي. والمهم هنا الاحباب ديالي بغيت نقول لكم الا شي واحد يعني جرب هذا المنتوج هذا ما يبخلش عليا بالتعليق ديالو، ما يبخلش عليا بالنصيحة ديالو، نصيحة لوجه الله وصافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم، حيتاش انا ما كنبغيش نحكم حتى على شي منتوج، لان كنقول ما نعرف، يقدر يكون يعني لافوت فيا ولا ما نعرف. المهم ما عرفت شنو غادي نقول لكم، ما بغيتش نحكم عليه نقول لكم ودي راه خايب راه فاعل راه تارك، لا، بغيت نقول من الاحسن الا شي واحد جربو غير نصحني، لان كاين شي مرات الانسان ما كيقرش فيه الدواء، واخا كيشرب الدواء ما كيقرش فيه. كيف ما قلت لكم راني جربت 6 ديال المنتوجات من الانترنت، 6 خديت 6 ديال les produits من الانترنت، 3 راني شاركتهم معكم، واحد ها هو، واحد هي الشيكوف، شوبريات ديال شيكوف اللي شريتهم ب 500 درهم، واحد التركيبة ديال بومزوي اللي خديتها ب 200 درهم، 240 درهم. المهم هادو شاركتهم معكم وقلت لكم يعني المفعول ديالهم. باقيين لي 3 ما شاركتهمش معاكم. الا بغيتوني نشارك معكم هاد 3 ديال المنتوجات خليوها لي في التعاليق نشارك معكم. كيف ما كنقول لكم علاش ما كنبغيش نشارك معكم هاد المنتوجات هادو، كنقول ربما نسيء ليهم ويكون لافوت فيا ولا نكون ظلمتهم ولا، وانا كنقول الله اعلم، ماشي كنقول لكم خايبين. الا كان شي واحد كيتالم وباغي يجرب ما نعرف، ما نقدرش نقول لكم. فانتم الا كاين شي واحد جرب هذا المنتوج هذا ما يبخلش علينا، ما يبخلش على الاخوان ديالو المسلمين بكلمه الحق. المهم الاحد ديالي انا الكلمة ديالي قلتها لكم، يعني انا راه ما حسيت حتى شي حاجة، شربت كيف ما قلت لكم بحال الا كنشرب الماء، ما نقى ليا لا جهاز الهضمي، ما خرط ليا لا المصارن، ما حسيت حتى بشي ولا واحد التغيير غير قد هكا ما حسيتش به. فلهذا شاركت معكم هذا المنتوج غير الى شي واحد جربو. هادشي علاش شاركت معكم هذا المنتوج هذا، غير الى شي واحد جربو ما يبخلش عليا. هادشي اللي كنتمنى منكم فقط. المهم هنا الاحباب ديالي شي مرات كنلوم راسي كنقول واقيلا انا فيا لافوت، ما يمكنش شربت 6 ديال المنتوجات حتى شي واحد ما عطي المفعول ديالو. لا الاخرين عاطين بعد المفعول ولكن ما كاينش العلاج. كيقولوا لي مثلا انا ملي كيهضروا معايا في التليفون كيقولوا لي كاين العلاج ولكن العلاج ما كاينش. اي والله يشافي كل مريض، والله يشوفنا من حاله، يشوف من حالنا ومن حال المسلمين، الله يشافينا ويشافي جميع مرضى المسلمين. وهنا الاحباب ديالي غادي نخليكم ونقول لكم السلام عليكم، غنتلاقى معكم في شي فيديو اخر ان شاء الله.